الضاغط روتري يعتبر واحدا من أنواع دواغط التكييف والتبريد التي تعمل بأسلوب فريد. يتكون من لولب ثابت وآخر دوار، مما يسمح بضغط الغاز تدريجيا أثناء انتقاله داخل الضاغط. يتميز هذا النوع بهدوئه وكفاءته العالية، إلى جانب استهلاكه المنخفض للطاقة مقارنة بالدواغط التقليدية. لذلك يستخدم بشكل واسع في مكيفات الهواء الحديثة وكذلك في أنظمة التبريد الصناعية.